هتطلع ايه؟ دكتور. دكتور بالانجليزي يعني ايه؟ تيتشر. انت مش هتشطب، انت هتلاحظ العمال، يعني واحد بكسل 3 ساعة وواحد نايم تصحيه. منبه يعني. وشك مش مبسوط. لا ما تاخدش في بالك، اصله معايا من زمان فجاز ادم ولا حاجه. شوف يا مين، انت بتعرف تمثل؟ ايوه. متاكد؟ طب وريني وشك وانت زعلان كده. طب وانت بتضحك؟ طب وانت متاثر بموقف؟ طب وانت بتعيط؟ طب وانت مندهش؟ طب لما تشوف واحده حلوه؟ طب لما تشوف واحده وحشه؟ انا ما بغيب، ما بغيبش كده يا انت. انا بغيب عشان افنن، عشان ارسم، عشان اخطط. انا شغلتي شغله مزاج يا استاذ، مش لعبه. ايه اجمد كده؟ ولا مش... لا بص ما تعيطش، مش عايزك كده. ها اجمد لسه اللي جاي جامد.